حتى ولو منعوك عند دخولها. كيف ارتضينا أن يغيبك الظلام بظلمه اختطفوك منا، فاتحدنا ضد كل قوى الظلام بغولها ومغولها وخيولها وفلولها. ها أنت يا أحلى الشموس، ها أنت يا شمس الشموس رجعت، والدنيا انحنت لشبابك الشجعان وسط ظهورها. فتحت أزهار التحدي، فتحت أزهار الكرامة في شباب عقولها، وزرعت أفكار التحدي في عقول شبابها. بالأمس عادت أرضها واليوم ترجع شمسها. فتلألئي يا شمس مصر بعرض مصر وطولها. وشكرا. شكرا كتبنا الأسئلة اللي قلنا عليها في ورقة احضروا فيها في مكاننا، وفي هنا جنبيكم هيمروا عليكم وياخدوا منكم الورقة. ايه؟ كان مع فناننا الشاعر شريف البلوك أتى من العريش لإسعادكم بشعر. نستمع. السلام عليكم ورحمة الله. كل سنة وانتم طيبين. وأنا لا أقل السعادة عن زملائي أساتذتي في إن أنا موجود معاكم هنا النهارده، ويا رب أسعدكم. بنشكر طبعا الأستاذة منى محمد عمار، الأستاذة الدكتورة طبعا الأستاذة الدكتورة منى محمد عمار عميد المعهد، والأستاذ الدكتور فراج مكرمة عبد العالي. أنا حفظته أولا هو وش سمح جدا فيتحب من قبل ما أي حد يقول أي حاجة بصراحة. وبشكر طبعا الأستاذة شيماء على مجهودها الكبير وبشكركم على الحضور. وحابب اقول بس ان انتم هديتمونا بوردة لانها اجمل، ونحن نهادي بكم الوردة لانكم اجمل. أنا كتبت ديوانين شعر، ديوان اسمه همسة حب، لأني اعتبرت أن كل ما يمكن أن يقال من محب لمن يحب مجرد همسة حب. وكتبت سكرات الحب لأنه برضه اللي بيحب بيبان عليه الحب. تمام كده؟ قبل ما نبدأ وقبل ما أقول أي حاجة، أنا مش سامعني، يعني أنتوا سامعيني؟ طب كويس. تحبوا نبدأ بإيه بالظبط؟ طيب أنا هستأذنكم إن أنا هبدأ، لأن أنا كنت زيكم وزي كل الناس حزين جدا على إساءة النبي صلى الله عليه وسلم. فاسمحوا لي أبدأ بقصيدة اسمها لجهلهم سفاكا.
لجهلهم صفاته. لو كنت تحيا فينا سنة ودينا ما جرؤوا عليك وما كنا رضينا. قلوبنا غلف لا بها نبض ولا بنا حراك شلت أيادينا. يا زادنا أزادنا الله بأسا نرفع الرايات به ونحصد رأسا بالحمق شانت على خير عرض ونذيقها مر الهوان كأسا. آذوك يا حبيبي آذوك يا حبيبي لجهلهم صفاك وشيم بها رب العرش اصطفاك. آذوك يا حبيبي لجهلهم صفاك وشيم بها رب العرش اصطفاك. صدق أمانة ورحمة في الأرض على من أحبك وعلى من جفاك. فالبعد عنك يا طبيبي علة وسقم وموت للقلب وذلة. وإن دفع الضر عنك فرض وكلنا فداك نبغي رضاك حلة. شكرا. نخش بقى على قصيدة بعنوان اعشقيني في هدوء وصمت. عشان كده عايزكم تسمعوني في هدوء وصمت. اشمعنى انت يعني؟ نعم. يعني انا عشان عجوز يعني اشمعنى؟ انا بكلم حبيبتي بس قولها عشقيتي. انا بديل. طبعا انا مع ان الانسان لما بيحب لازم يكون مشاعره قوية قبل ما يفكر يخاف من اعلان حبه للناس يعني. تمام؟ هي كانت بتحب كده خايفة وانا ما بحبش الخوف، فقلت لها اعشقيني في هدوء وصمت. اما انا فسأعلنها مدوية أني بمدينة عينيك أقمت وأني غيرت قانون الجاذبية. أحبيني في هدوء وصمت فربما أقنعتك تلك الهوية. أما أنا فعلى الربا أقسم أن يدرك هوانا القارة القطبية. اعشقيني في هدوء وصمت وشيدي للهوى حصونه القوية. أما أنا فالحصون هدمت ما عدت أقبل حدودك القلبية. أحبيني في هدوء وصمت وابقي كما أنت منزوية. أما أنا فأمري حسمت وعلى عشقي حكمت بالمذهبية. كتير مننا يحب. عايزها تاني؟ شفت الحبيب القديم؟ يعني اطلع من كل الحلوين اللي قدامي. طيب عايزها تاني وبعدين اقول اللي انا كنت عايز اقوله. طيب نعيد تاني. اعشقيني في هدوء وصمت. أما أنا فسأعلنها مدوية أني بمدينة عينيك أقمت وأني غيرت قانون الجاذبية. أحبيني في هدوء وصمت فربما أقنعتك تلك الهوية. أما أنا اي حاجه الفايزه خلاص. اي حاجه الفايزه احمد.
أحبيني في هدوء وصمت فربما أقنعتك تلك الهوية. أما أنا فعلى الربا أقسمت أن يدرك هوانا القارة القطبية. أحبيني في هدوء وصمت وشيدي للهوى حصونه القوية. أما أنا فالحصون هدمت ما عدت أقبل حدودك القلبية. اعشقيني في هدوء وصمت وابقي كما أنت منزوية. أما أنا فأمري حسمت وعلى عشقي حكمت بالمذهبية. شكرا. كتير جدا مننا يحب ويحب قوي وما يلاقيش اللي بيحبه على اللاين معاه خالص، صح؟ انا عارف ان القصيده دي منهم اللي لها هنموتهم بس نخرج. قصيده بتقول: اولست من دنيا البشر، اولست من دنيا البشر، أقلبك هذا أم حجر؟ لا تحب ولا تهوى قلب بلا أدنى وطر. افعل شيئا يا صنم. أولست من دنيا البشر، أقلبك هذا أم حجر؟ لا تحب ولا تهوى قلب بلا أدنى وتر. افعل شيئا يا صنم بعبادته ما أمر، وأنا بعشقك ما أمرت ولكنه كان القدر. أحترق من برد المشاعر، أحترق من برد المشاعر ونعيم جناتك سقر. فأنت شهد لا يذاب وأنت مر لا يذر. أنت عصياني لنفسي وخطيئة لا تغتفر. شكرا. أول ما تزهقوا من ده قولوا لي على طول. أنا طيب اسمحوا لي برضو ان دي انا على فكره هي نبقى عليك نقط كده في الحب مهمه قوي. اتنين بيحبوا بعض وحبيبته تقول له بيحبوا بعض قوي وتقول له انا مش هقدر اكلمك كلام الناس، ما نقعدش مع بعض، ما نكلمش بعض، نفضل مع بعض بس يعني فجت بتقول لي الكلام ده ينفع؟ قلت لها هرد عليكي بكره وانا هرد عليكم بكره. قلت لها وهي مش هقول طبعا تمام انت وقتنا. لا تخشي علي حبيبتي ما زلت احيا بالوفاء. شكرا. لا تخشي علي حبيبتي ما زلت أحيا بالوفاء، لكنني طفل صغير بالجوع يكهش بالبكاء. قد كنت يوما موعدي وحرمت حتى من لقاء. يا ليت يوم مولدي يصعد بروحي للسماء. أنا لا أريد حياة مذبوحة الأشواق. أنا لا أطيق مياها مجهولة الأعماق. لو أن خطوى الحب تاه بين كلمات الرفاق. لو يوما تمتمت الشفاه وعزفت لحنها الأفاق. فلست أنت الإله ولست